السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد. هاد الفيديو هادو ديال السيارات ديال 2 المليون. هي سيدي جميع هاد السيارات اللي غتشوفو هنا 2 المليون. كاينه quatre-quatre اللي شفنا في الاول، وكاين هاد النفعيه، وكاين ال pièces ديالهم موجود، كاين l'essence وكاين المازوت، حيت المتابعين ديالنا كيطلبوا بزاف، تيقولوا لي واش كاين السيارات ديال 2 المليون، ديروا لنا بزاف الفيديوهات. ها هما الاخوة الكرام، تبعوا معنا حتى الاخر. ولكن قبل كل شيء بداو بهاد السيارات هادو ديال المتابعين ديالنا. بداو بهاد السيارة الاولى اللي هي مرسيدس، هذه ال B 180 الاخوة الكرام، موديل 2011، gasoil، مازوت، خمسة ديال البيبان، ثمانية ديال الخيل، فيها ال climatiseur، volant assisté، jantes كلهم الومنيوم، الجاج électrique، six rapports، ستة ديال rapports. كاينه في المحمديه. الثمن ديالها هو 85,000 درهم، 8 المليون ونص. رقم هاتف صاحب السيارة هو كالتالي: 06 64 20 99 20. ولا عندكم شي تساؤل طرحوا عليه الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة. وكاين هاد سيتروين كزارا، خمسة ديال البيبان، سبعة ديال الخيل، كاينة في المدينة ديال سيدي علال البحراوي وحيسلة، باقا مليحة، كيشكر فيها مولاها، موديل 2003، اقتصادية، نفعية، ديال العائلة. ال pièces ديالها كاين باقي في السوق الاخوة الكرام، ومعروفين هاد السيارات هادو الصح والمتانة. الوقفة راه واقفة نقية، تيقول مولاها راه ما كاين لا فيها لا bourrage لا حتى شي حاجة. كما قلنا الثمن كيطلب فيها 4 الملايين و300 فرانك، 4 الملايين و60 الف ريال. رقم الهاتف صاحب السيارة هو كالتالي: 07 20 36 63 74. الإخوة الكرام، كاينة هاد الهيونداي الإخوة الكرام، الجراند i10، كاينة في مدينة القنيطرة، موديل 2019، ضربة 100,000 كيلومتر. هادو معروفين بالموتور ديالها ال 1.3، consommation ما كتكونسوميش. الخيل ستة د الخيل، خمسة ديال البيبان، الطوموبيل نقية. تيقول مولاها جيب mécanicien، جيب طولي ومشاورة كلشي، يعني مولاها garantie. الكوسانات نقيين، الطوموبيل باقا نقية الصراحة الله. الثمن ديال السيارة هو 9 المليون ونص، هاد الثمن fixe. غادي راه كسابية ديال مولاها، هو بغى يشري طوموبيل كبيرة، داكشي علاش بغى يبيع هادي. رقم الهاتف صاحب السيارة هو كالتالي: 06 67 69 62 64. الإخوة الكرام، كاين هاد المرسيدس هادي ال ML 270 CDI، كاينة في تمارة، موديل 2004، مازوت، ضربة 340,000 كيلومتر، اوتوماتيك، 11 ديال الخيل، خمسة ديال البيبان، ما مخلصاش فيها الضريبة من 2023 حتى 2026، دايرة 2 المليون. رقم هاتف صاحب السيارة هو كالتالي: 06 34 51 55 4. وكاينة هاد البيجو 205، كاينة بني حمد، موديل 1986، مازوت، manuelle، ضربة 380,000 كيلومتر. المهم راك عارفو هادي تكون ضاربة. المهم هادشي كامل خصكم تأكدو منو من تبيعو تشريو مع مولاها. الثمن ديالها 2 المليون و60 الف ريال، 23,000 درهم، سبعة ديال الخيل. رقم هاتف صاحب السيارة هو كالتالي: 06 62 29 52 80. الإخوة الكرام، والسيارة ديال 2 المليون 3، يعني بحال هادو 205 و فيات اونو. كاينة هاد الفيات سيانا الإخوة الكرام، هادي كاينة في التشيرة الجهادية إنزكان قريب لأكادير، موديل 1998، essence، manuelle، خمسة د البيبان، سبعة د الخيل، ضربة 350,000 كيلومتر. الثمن ديالها 23,000 درهم، اللي هي 2 المليون و60 الف ريال. الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة هو كالتالي: 06 66 28 18 15. وكاينه هاد السيارة هذه هي اللي هي فيات اونو، هذه كاينه في مراكش داوديات، موديل 2004. هذه راه برازيليه الاخوة الكرام، راه باينة من 2004 للفوق. الفيات اونو برازيليه، خمسة د البيبان، سبعة ديال الخيل. الثمن ديالها 2 الملايين، 2 ديال المليون. رقم هاتف صاحب السيارة وكالتالي: 06 37 77 86 56. وكاينة هاد 405، 405 بيجو، كاينة في النرجس فاس، مازوت، manuelle. ضربه 865423، موديل 1991، 5 ديال البيبان، 8 ديال الخيل. هادي واخا موديل 91 ديوانه 96 في الديوانات. الثمن ديالها 2,060,000 ريال. رقم هاتف صاحب السيارة هو كالتالي: 06 72 42 98 79. طوموبيل quand même كتبان باقا نقيه، هذا لا يعني ضروري تمشي تشوفوا على عينيكم ودي معكم شي محترف. راه فيها faux plafond، راه فيها ال plafond الفوق، يعني الدجاج راه هو بان قدامكم. وكاينه هاد السيارة هادي اللي هي الاخوة الكرام فيات باليو، هادي راه فايته طاكسي، هو قالها مولاها. انا تيعجبني الواحد تيكون في الوضوح، الله يسخر، معقول في البيع والشراء ديالو. كاينه في 2 مارس كازا، مازوت manuel، ضربه 280,000 كيلومتر، موديل 2002، تيطلب فيها 2,040,000 ريال. رقم الهاتف هو 06 75 45 56 55. وكاينه هاد السيارة هادي الاخوة الكرام اللي هي فورد كابري، كاينه في حي تاركا مراكش، essence manuel، ضربه 195,000 كيلومتر، الموديل 1997، ثلاثة ديال les portes، ستة ديال الخيل، الثمن ديالها 2 و300. رقم الهاتف 06 95 62 36 91. وكاينه هاد السيارة هادي اللي هي 205 بيجو، كاينه في سلا، موديل 1986، essence manuel، خمسة ديال البيبان، تمنية ديال الخيل. الإخوة الكرام، تمنية ديال الخيل في l'essence راه 650 درهم الضريبة ديالو، ضربة 200,000 كيلومتر، الثمن ديالها 2 المليون نيشان 20,000 درهم. رقم هاتف صاحب السيارة وكالتالي: 07 61 80 99 21. وكاينة هاد السيارة هادي اللي هي رونو توينغو، كاينة الإخوة الكرام في قنيطرة، هادي essence manuel، موديل 1994، ضربة 200,000 كيلومتر، ثلاثة البيبان، سبعة ديال الخيل، الثمن ديالها 23,000 درهم، 2,060,000 ريال الإخوة الكرام. رقم الهاتف هو كالتالي: 06 00 68 20 01. أعيد: 06 00 68 2001. هذا هو رقم الهاتف صاحب السيارة. وكاينه الاخوة الكرام هاد السيارة هادي اللي سميتها روفر، كاينه في تابريكت، سالا تابريكت، essence manuel، موديل 2000، خمسة ديال البيبان، 8 ديال الخيل، كلشي خالص فيها تيقول مولاها. طوموبيل نقيه، جوط الومنيوم، ناحية العمارة راه عامره، سيارة نفعيه. انا اول مرة كنشوف هاد السيارة هادي، ما عرفتش عليها شي معلومات. اللي كيعرف عليها شي حاجة يكتب لنا في les commentaires. وهادشي ضروري دي معاك محترف باش تقلب السيارة ديالك الاخوة الكرام. وديما ملي تفاهم مع شي واحد ما تصيفطوش العربون ديالو حتى تمشي تشوف على عينيك وتفاهم معاه نيشان مباشره، احسن. وتصاور بوحدهم ما تيقوش فيهم. شحال من سيارة كتكون في الصورة رائعه، ملي كتمشي كتشوفها راه كتلقى الصباغه بحال مصبوغه بالشيته، مع احتراماتي للجميع الاخوة الكرام. وكاينه هاد السيارة هادي اللي هي 309، هادي كاينه في ويسلام مكناس، essence manuel، ضربة 356666، موديل 1986، خمسة ديال البيبان، ستة ديال الخيل، الثمن ديالها 21,000 درهم، 2,020,000 ريال. مولا قالك ممكن يدير reprise فشي طوموبيل سيكانز ولا اكسبريس. الا وصلتي حتى لهنا وعجبك الفيديو، ما تنساش الاشتراك وفعل خاصية الجرس باش تبقى يطلعوك بحال هاد الفيديوهات هادو. وكاينين سيارات اخرين هما في الفيديو ديال 2 المليون.